لمحبين الدجاج لكن بطرق مميزة ومختلفة عن العادة. أكيد زهقتوا من الرز ومن الدجاج العادي أو من الصواني، فهاي الوصفة بضمن لكم رح تحبوها، خاصة إذا بتحبوا اللحم تكون ستيك. تعالوا نشوف شو نعمل. لتحضير ستيك الدجاج مع الفطر والصوص الزاكي والغني بنحتاج أكيد صدور دجاج. شوفوا كيف بشرح كل صدر تقريبا بفتحه على الجهتين. أكيد هاي الخطوة كتير مهمة، ونصيحة لحتى تستعملوا الدجاج دايما في تقطيعه خليه شوي مجمد، ما يكون دايب تماما لسهولة التقطيع. بنبهره هنا بالبهارات، الفلفل، بهار الدجاج، الملح، وبنحمي أهم إشي الوعاء يلي بدنا نحطه فيه يلي على النار. بنحط هنا شوية زيت مع شوية زبدة وبنخليهم يحموا شوي لحتى نسمع صوت التش، هاي أهم إشي. وهون بنبلش نضيف أكيد الفطر الفريش أو المعلب. كان عندي أنا فطر فريش، بس أكيد إذا معلب بزبط. وهون بنضيف شوية بقدونس وبنحركهم كتير مع بعض حتى هيك يتجانسوا ويبلش الفطر هيك يستوي ويدبل زي هيك ويمتص كل الزيوت الطيبة. والخطوة اللي بعديها هون بنبلش أكيد نضيف معلقة طحين كبيرة لصدرين دجاج ولهاي الكمية من الفطر لتساوي الصوص حوالين الدجاج. هلأ رح تشوفوا التكملة كيف. بنصير هون نحمص بالطحين لحتى يبدأ يعطي اللون الذهبي أو يشقر زي ما بتحبوا الطعم. وبعدين هون بنبلش نضيف مرقة الدجاج إذا عندكم. إذا ما عندكم بمية مع طبعا بهارات. أنا ضد المكعبات الجاهزة من مرقة الدجاج إلا إذا كانت طبعا صحية أو خضار، طبعا هاي ممكن نستعملها لأنه أكيد صحتنا أهم ما نملك. هون تقريبا ضفت من الصوص من الكوب لكوب ونص حسب السماكة والكثافة اللي بتحبوها. وبعدين بنحرك فيها وهون بنرجع إيش نغطيها. وهون بنرجع نضيف لحتى تعطي الدسامة والكثافة الأطيب كمان كريمة طبخ، أو لتكون أخف بإمكانكم أكيد تستغنوا عن هاي الخطوة. وهون طبعا رشة ملح بنضيف وفلفل أسود لحتى يعطوا الطعم الممتاز. ما بنحتاج هون كتير بهارات لحتى يبين طعم الدجاج لما هلأ نشويه ويبين طعم الفطر. فهلأ بنبلش بخطوة الدجاج. هون حطيت زيت زيتون لحتى أبلش في تحمير الدجاج ويستوي تماما. طبعا هون بعد ما حميت عندي القلاية كتير والصوت لازم هيك يطلع والدخنة ما تكون هون السر، ما تكون باردة ولا كتير حامية، تكون زي هيك. وبعدين على كل جهة بصير أملح وأحط بهارات بنفس الوقت. هون على الجهة الثانية كنت حاطة بهارات، لكن الجهة اللي بتكون لتحت ما كان عليها بهارات فحطيت لحتى تعطي الطعم الممتاز. وأكيد صوصنا الطيب ما بنساه، بضلني أحرك فيه لحتى يتسبك ويعطي القوام الممتاز ويصير عندنا كمية الصوص أقل، يعني تتبخر السوائل. وهون بعد ما بتأكد هون إنه بلش يستوي بتأكد بعود خشب زي ما هلأ رح تشوفوا. فهيك بتأكد إذا طلع بسهولة معناته الدجاج تمام بكفي، إذا طلع شوي بصعوبة معناته لسه الدجاج بده أكتر. وهون بعد ما صار يعطي اللون الذهبي وهون كمان شفتوا كيف بصير أخرم فيه أو أفتح شقوق أكتر للدجاج لحتى يستوي من جوا، ما بدي بس منظر من برا. فهاي الدجاج عنا هون شوي كان بده فخليته ورجعته برضو على النار. بعدين بصير أعمل بكل الكمية نفس الطريقة. وهون برضو القطعة الثانية حمرتها بنفس الطريقة. هلأ هون السر لحتى نعطي الطعم اللي كتير زاكي الدجاج ما يكون بس هيك مشوي عادي. بدي أحط هون شوية زبدة يعني تقريبا معلقة لمعلقتين على حسب عدد القطع، بصير أذوب فيها وتتشرب عندي هذا الصوص الزاكي مع الزبدة. وبنفس المقلاة طبعا ما بغيرها لأنه بدي كل هاي الأشياء الموجودة وملزقة في المقلاة. بحط توم زي ما هي، بحط عندكم إذا بدكم هنا روزماري بتحطوا إيش ما أنتوا بتحبوا نكهات. هون أنا حطيت توم وزعتر أخضر أو زعتر ناشف. وهون أصدقائي كان هيك الدجاج عندي جاهز، وهيك الوصفة كاملة جهزت. ما بضيفهم مع بعض، لا بالعكس بحطه على جنب الصوص وبتغمسوا فيه، وإذا بدكم جنبه رز. صحتين ألف عافية. ما تنسوا تعملوا السبسكرايب والفولو
أكيد الشير لحتى تكبر عيلتنا ونستفيد كلنا من بعض. وهيك كان المنظر الطيب والشهي. شوفوا كيف منظر الدجاج وكيف الاستواء من جوا وكيف طعمه الرهيبة. جد بنصحكم، هاد لمحبي ستيك اللحم. برضو عندي هاي الطريقة ستيك الدجاج، ولا أطيب من هيك مع الفطر. سلام.